تحية تحيه. خدينا الكلمة كاملين في الصراحه، لا حنايا ولا التنسيق الوطني ولا التنسيقيه تاع الثانوي التاهيلي. كان واحد الاجماع وكان واحد الالتقاء حول النقط، وطلبوا من السادة الوزراء على اننا نحددوا لهم شنو هي شروط العوده. اعطيناهم انه كاين سحب النظام الاساسي، ادماج المفروض عليهم التعاقد بمناصب ماليه ممركزه، وزيادة العدالة الاجريه في حدود 3000 درهم تكون الزياده، والحلحله الملفات الفئويه، والاقتطاعات تحبس، والمسطره نتاع التوقيفات اللي طالت الاساتذة تحبس. طلبوا منا واحد المهلة، دابا راهم دخلوا للتشاور في مكتب السيد الوزير، حنا كنتسناو باش يخرجوا يعطيونا العرض ديالهم. باش نحطكم في الصورة السادة اعضاء المجلس الوطني، 5 نتاع التنسيقيه الموحدة والثانوي التاهيلي كذلك، و9 نتاع التنسيق الوطني، و3 ال FNE. كلشي خدا الكلمة وكلشي اتفق على انه النقط الجوهرية راها واضحه: سحب النظام الاساسي، ادماج المفروض عليهم التعاقد، العدالة الاجريه في ال minimum تكون 3000 درهم، حلحله جميع الملفات الفئويه، الحبس الاقتطاعات واسترجاع المبالغ المقتطعه، حبس المسطرات التعسفيه نتاع التوقيفات في حق مجموعة من الاساتذة، والمحاكمات اللي كيتعرضوا للاخوان ديالنا المفروض عليهم التعاقد. هذه هي الشروط العودة، حددناها كشروط للعوده، لان السي القجع قال لك شنو هي الشروط العوده، حددناها له. دابا طلبوا منا واحد المهلة للتشاور في المكتب السيد الوزير، تقريبا هذه واحد 25 دقيقة راه مازالين كيتداولوا باش يخرجوا يعطيونا المخرجات. تحية نضالية للجميع. عليكم خويا عصام، تحية نضالية لكل الاستاذة والاساتذه الصامدون المناضلون الشريفات العفيفات من الاستاذات. اخبركم بان الجولة الاولى تمت بسلام. عرضنا التصور ديالنا للعمل. تحدثت انا باسم التنسيقيه الوطنيه، تحدث السي رشيد العيشاوي، تحدث السي اسامه، تحدثوا كل المكونات بالاطارات ديالهم. عرضنا الملف المطلبي ديالنا، الملف التفاوضي. الان دابا نناقش منهجيه العمل، كيفاش غنشتغلوا في اطار لجان. على اول حاجة لانها استجبت لنا لها الحكومة هو السحب الفوري للنظام الاساسي، وثم معالجة ملف التعاقد من داخل النظام الاساسي، ثم الملفات العالقة، ثم الاتفاقات السابقة. ولكن دابا الان دابا كنناقشوا مع التنسيق الوطني وحنايا كاملين كمكونات في النقاش الدائر، لما يرجعوا للجنة الوزارية ونتوافقوا حول مجموعة من الاشياء، ثم الرجوع الى المجلس الوطني والرجوع الى القواعد لنقل ما تقرير مفصل بخصوص هذه الجلسة. وتحية نضالية، واطمئنكم باننا بخير وعلى خير والحمد لله، وصوتنا متسمع ومسموع. وقلت لهم انا في البداية ديال التدخل ديالي هذه هي نقطة البداية، والحمد لله المتغيرات تغيرت. احد المتغير خرج اللي كان هو متغير ماشي هو الحقيقي، لان المتغير الحقيقي اللي كاين في الميدان هو الان الذي يناقش مع اللجنة الوزارية. واحسن خطوة هنا يمكن لكم تقولوا يمكن عاد نبداو نفكروا في حسن النوايا. وتحية نضالية، والمرجو توزيعها على كل المجموعات بمدينة فاس.